كلشي سالا في ثواني. كنا عائلة وكنا كنعيشو، ودابا غير ذكرى في طبق. لا لا، ما نبغيش نتقطع. كنت غير كنكبر في الارض بهذا الهدوء. علاش انا دابا؟ انا غير كنقوم بخدمتي، ما عنديش اختيار في هذا الشيء. كل نهار نفس القصه. كنحس براسي كنضيع، كلشي سالا في ثواني. حتى انا كان عندي حياة، بقيت غير انا كنجمع شتات العائله، ولكن ما بقى حتى واحد كيف كان. غير كنوجد الماكلة بحالي بحال كل نهار، ما عمري فكرت شنو واقع لهم. المهم الطبق يكون واجد. ولادي كيتقطعوا قدامي، كنحاول نصبر ولكن قلبي كيتحرق. واش هذه هي النهاية ديالنا؟ كلشي كيدوز من هنا، الفرح، الحزن، وحتى النهايه. ولكن حتى نهاية كتبدا من جديد. النكهة كتجي من الالم، بلا تقطيع، بلا دموع، ما كاين حتى طعم. اليوم ما غاديش نبقاو غير شلاضه، اليوم غادي نبداو التوصل.